حتى لهنا العمسي كل شيء مزيان مزيان. توريا الشاوي، اول طيارة مغربية عربية افريقية في سن 15 عام ساق الطياره، حتى لهنا كل شيء مزيان. ولكن توريا الشاوي هاد النجاحات كاملة غادي يكونوا عندها اعداء من المستعمر الفرنسي، خصوصا اليمين المتطرف الفرنسي اللي ما تسرطاتش ليهم ان مغربية تسوق الطياره، حيت كانوا كيعتبروا ان المغاربة خاصهم يسوقوا غير كروسو حمار ماشي طياره. توريا الشاوي تعرضت لخمسة المرات ديال الاغتيال، المرة الاولى سنة 1954، ونجات من كاع الاغتيالات حتى لسنه 1956. توريا الشاوي قبل نهار واحد ما ياخذ المغرب الاستقلال ديالو كتقتل برصاصه في الراس على سن 19 عام. السؤال المطروح واللي محيرني انا شخصيا، بعد هاد النجاحات كاملة ديال توريا الشاوي ما كاين حتى مطار واحد مغربي بالاسم ديالها، على الاقل اسم ديالها يبقى يتردد ويكون قدوة لبزاف ديال البنات.